السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ايه الاخبار يا جماعة؟ معاكم احمد رمضان، اهلا بيكم في حلقة جديدة وحلقة مهمة جدا خاصة بابطال الكرة فرسان الزمن. ليه؟ لان الحلقة ديت هتكون فيها تساؤلات كتير وهتجاوب عليها. اولا، بعد ما شفنا تفوق فريق بروتيكال اوميجا في الشوط الاول، هل هيستطيع فريق النسور ينتصر؟ تاني تساؤل، يا ترى هيقدر اودا نوبوناجا انه ينتصر على عدوه اللدود؟ ودوت امر مصيري طبعا في تاريخ اليابان. واخيرا، هل هيقدر حيان انه يعمل درع المحارب وكمان يعمل الاندماج التام مع اودا نوبوناجا؟ ويا ترى هل بعد ما هينتصر فريق النسور هيظهر اي منافس جديد، ولا فريق بروتيكال اوميجا هينتهي عند هذا الحد؟ كل ده هنعرفه في حلقة النهاردة، وعشان كده خلينا نبتدي على طول مع بعض بالحلقة اللي كانت بعنوان عالم الأحلام. الحقيقة الأولى معانا كالعادة، وهي هنبتدي بعنوان الحلقة. طبعا عنوان الحلقة في سبيس تون كان عالم الأحلام، أما بالياباني فهو حلم الحكم. وهنا المقصود بعالم الأحلام بيتكلموا عن أحلام الخاصة بأودا نوبوناجا في حكم البلاد، برضو حلم رافل إنه يبقى طباخ، وأحلام الآخرين في مستقبل اليابان. وفريق النسور حلمه إنه ينصر اليابان في المباراة المهمة اللي بيلعبوها حاليا. لكن الياباني طبعا واضح من حلم الحكم ان هم ركزوا بس على الحلم الخاص بنوبوناجا، انه كان حلمه انه يحكم اليابان. نيجي على الحقيقة التانية. الحقيقة التانية زي ما احنا كنا شايفين من الصورة، لما لطفي ما كان عايز ينفذ الاندماج التام بين اودا نوبوناجا وحيان ومسك السلاح الخاص بيه، الناس قالوا له ان زي ما انتوا شايف ان هو ماسك سلاح، وهو قال لهم ان دوت مش سلاح، دي اداة لنقل القوة. في اللغة اليابانية حددوا ايه نوع السلاح وقالوا ان هو مسدس. سبيستون غالبا عرضت ان هي تقول اي اسم لاي سلاح لطبعا وجود الاطفال اللي بتتفرج على النوعيه دي من الانميات. بس انا شايف ان الموضوع فعلا اي سلاح او اي نوع ليه ان انت تقول اسمه، ده يعتبر بتثقف الطفل بانواع الاسلحه اللي موجوده، سواء اسلحه اثريه، اسلحه حاليه، كل الحاجات دي هو ممكن يعرفها من التاريخ. الحقيقة التالتة وهي حقيقة غريبة معانا شوية، وهي لما حيان عمل الاندماج التام مع نوبوناجا وتحول لشكله. نوبوناجا قال صار مظهره مألوفا، قصده على شكله طبعا وكده، لكن هو في الياباني قال ان هو نظرتك رائعة، وهي كان بيشكر في ان هو يعني كان واخد الشكل الخاص بيه. بصراحة سبيستون يعني مش عارف هي غيرته ليه، فكان ممكن يحطوا نفس المعنى، ما فيهاش اي مشكلة. الحقيقة اللي بعد كده وهو تسديدة حيان الجديدة اللي نفذها بعد ما عمل الاندماج مع نوبوناجا، اسمها بالياباني دفعة الجزء من الثانية، او دفعة الجزء من الثانية، او ركلة الجزء من الثانية. عموما في العربي كانوا مسميينها الركلة البارقة، واتوقع ان اسمها اللي هو دفعة الجزء من الثانية ان هي كانت تسديدة سريعة جدا وما تقدرش تشوفها في جزء من الثانية يعني. فبرضه الركلة البارقة اتوقع ان هي قصدهم في سبيستون ان هي بسرعة البرق مثلا ولا حاجة. فيعني ماشي، ممكن اسم سبيستون برضه على فكرة مش وحش، لكن برضه اسم اللي هو ايه من الاسامي اللي هي البسيطة الخاصة بسبيستون اللي بتعملها على معظم التسديدات وكده. الحقيقة الخامسة هي مش حقيقة برضو، هو اختلاف لهجات. اسم المنافس الجديد اللي ظهر لفريق النسور وهو اسمه جاما، تمام. لكن في سبيستون اتوقع برضو عشان هما سبيستون حسب ما عرفت ان هما قناة عراقية او سورية حاجة زي كده، مش فاكر بالظبط اعذروني، لكن هما كتبوها غامة بالغين. في بعض اللهجات بتنطق الجيم غين يعني، فعشان كده هما قالوها بالكتابة ديت، لكن هو في الاول في الاخر بتتنطق جام، ما فيهاش اي مشكلة سواء كده او كده. نيجي على الحقيقة اللي بعد كده، ولما كان حيان بيتكلم نوبوناجا عن حلمه اللي كان نفسه يحققه، وبوناجا هنا قال، او لما سأل حيان انه هل يستطيع حقا انه يغير من حياة الكثير من الاشخاص او من الناس، وحيان قال له ايوه انا
متأكد انك تقدر تعمل كده. المهم هو في الحقيقة لما نوبوناجا سأله قال له يا ترى انا عندي القدرة ان اغير قدري؟ فحيان قال له تقدر تغير قدري، لكن طبعا معروف ان الاقدار بيد ربنا، وبنسبة كبيرة سبيستون غيرت الجملة عشان تتلائم معانا طبعا، لان انتوا عارفين ان في بعض الحاجات ما تنفعش ان هي تتقال حتى لو تتقال بشكل غير مباشر، لكن هو عندنا ما ينفعش ان هو يتقال ان دوت بيمس بعض المعتقدات الخاصة بينا. نيجي على الحقيقة اللي بعد كده، وهي تعتبر الحقيقة الأخيرة معانا، وهي لما ديما جت تودع حيان لآخر مرة كانت بتقول له علمت من كلامكم إن بعض الحروب الشرسة قادمة، وحيان قال له للأسف، أو قال لها يعني كانت هتسأله سؤال وبعد كده تراجع، لكن هو الموضوع في الياباني عارفين طبعا إن في قصة حب ما بين ديما وحيان، وهي قالت له عرفت إن مشاعري لن تصل. حيان وقال لها أنا آسف. ده دليل يعني ان حيان هيمشي ويسيبها ويسيب العالم كله والزمن اللي هم فيه عشان يرجع يكمل مسيرته، ويعني مش هيفرق معاه ديما ولا الحب اللي حصل ما بينهم ولا الكلام ده كله. فطبعا سبيستون احنا عارفين ان هي بتشيل المشاعر ديت وتجردها لان هم مجرد اطفال وما ينفعش يبقى الكلام دوت موجود ما بينهم. حاجة كمان برضو اتكلمت عنها في الحلقة اللي فاتت، وهي مشاهد خضوع او مشاهد الركوع لاشخاص تاريخية سواء قادة او غيرها. الكلام ده قلنا ممكن نلاقيه كتير لان هي رحلة عبر الزمن، ومعظمها ناس اللي هتظهر هتبقى ناس كورة او ناس ليها منصبها العسكري او على مستوى العالم يعني، فهتلاقي ان بعض الناس بتعاملهم بالشكل ده عشان ما نعرضهاش يعني في كل حلقة وكده، هي كلها هتبقى نفس المشهد مع اختلاف الاشخاص. المهم وبكده نكون خلصنا حلقة النهاردة، لكن قبل ما انهي الحلقة حابب اسأل سؤال يعني جه في بالي كده من فترة، وهو يعني خاص بالصورة ديت. يعني يا راجل يا اودا يا نوبوناجا يا قائد يا عبقري يا رئيس الحروب في اليابان يا يعني انت واحد من اقوى الساموراي في اليابان على مستوى التاريخ تمام واذكاهم، يجي واحد قدامك دبة لابسة اللبس اللي هو الخاص بيكم ومعاه سلاح في ايده ويعني شكله دبة بتتكلم، وتيجي اللي تسأله عليه وتستغرب منه قوي مش من ان هو شكله ولا ان هو دبة ولا ان هي بتتكلم ولا اي حاجة، اللي يستغرب في ايده ايه السلاح اللي موجود في ايدك ده يا جدع يا جدع يعني اتقي الله. دبة قدامك وانت كل ده اللي همك انت اللي في ايدك ده سلاح شكله غريب قوي، انما هو نفسه شكله مش غريب. والله يا جماعة ابطال الكرة ده فيه شوية مشاهد كده ايه تجلد شوية لكن في نفس الوقت تخليك تضحك ان هو ازاي الناس حاكمة ومفروض تكون معروف عنها الحكمة والوقار تبقى بالسذاجة ديت، فاهمين ان هم مش شايفين دبة قدامهم ومستغربين من السلاح اللي هي ماسكاه، انما مش مستغربين ابدا ان هي دبة اساسا قدامهم واقفة وبتتكلم وعمالة ترقص ولونها بيتغير. يلا اتمنى تكون الحلقة عجبتكم، ما تنسوش لايك وشير واشتراك، اشوفكم ان شاء الله في الحلقة القادمة من حقائق او تحريفات سبيستون عن انمي ابطال الكرة فرسان الزمن. السلام عليكم. ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية: سبسكرايب، لايك، كومنت، فيفورت